هناك بقي سؤال واحد حول هذا الموضوع، يعني بالفلسفة اللغة، وبعد ذلك إن شاء الله سنذهب إلى السؤال الأخرى. آه، في علم اللغة أو في فلسفة اللغة هناك بحث أين يوجد المعنى، صح؟ مثلا أنا كتبت كتاب أو قلت كلمات، أنت أيضا، فالمعنى الذي هو يفهمه أو يأخذه القارئ، صح؟ أين يوجد المعنى؟ يعني يوجد المعنى في الكاتب أو في المتكلم أو في المتكلم، صح؟ أو القارئ، صح؟ أو المعنى هو يعني موجود مستقلا في الخارج، ليس في الكاتب ولا في القارئ. أين يوجد المعنى؟ هل هذا سؤال صحيح أو صحيح ومهم ومهم. شكرا. وإنها سؤال أساسي لفلسفة اللغة المعاصر في العالم الإنجليزي، يعني في العالم الإنجليزي الآن. مثلا الكلام لفظ ومعنى. كنت في المتحف الوطني بكراتشي امبارح وقرأت مخطوطة ما عليها عنوان بعض المقالات في اللغة. وفتحتها وبس بأول الصف أظن إنها يعني كتبها طالب، يعني طالب جيد يعني بزمانات. فتحتها وبأول الصف الكلام لفظ ومعنى. فإذا الكلام لفظ ومعنى، الألفاظ موجودة عند الأفراد المختلفة، يعني الأكيد، يعني نحن نستعمل الألفاظ لكي نعبر عن المعاني. فالواضح للكل إن الألفاظ عندنا بالهواء، وعندنا في مخارج الأصوات، وعندنا في على الأوراق. أين المعاني؟ من يعني هذا كان عن جد سؤالي، يعني وأنا أكتب الكتاب، لأنه عند العلماء المعاني بكل أماكن. يعني في معاني مثلا في الخارج من ناحية نستطيع إنه مثلا في هذا الصندوق له معنى الأصفر، يعني لون الأصفر، يعني المعنى لها يعني كصفة. صح. ونستطيع أن نقول إنه عندنا أقصد أنا بلفظ ما، أقصد معنى، المعنى عندي لأني أقصدها. كذلك معاني القرآن، يعني معاني القرآن عنوان تفسير كتبها الفراء، يعني في القرن الرابع هجري أو الخامس هجري. يعني معاني القرآن، أين هذه المعاني؟ عند النص، ولكن النص موجود، يعني مخلوق يعني أو غير مخلوق، يعني حسب الاختلاف، ولكن عند الأغلب مخلوق. يعني بعد المرحلة الأولى، يعني من علم الكلام عند تقريبا. يعني فالنص والألفاظ مخلوق. معاني القرآن عند الله ممكن يعني. فالمكان في كل الأماكن. هل تختلف المعاني؟ يعني المعاني التي عندي والمعاني التي عندك والمعاني التي عند القرآن والمعاني التي عند الفراء وهو يكتب كتابه معاني القرآن. يعني من كل ما قرأته يعني في العلوم العربية، يعني قبل الحداثة، لا يهتمون
العلماء بهذا السؤال. صح. طيب لماذا لا يهتمون؟ لأنها سؤال كبير وسؤال مهم، فلماذا لا يهتمون به؟ وفكرتي الابتدائية إنها إذا ذهبنا مثلا إلى أبسط بناء، يعني يقول مخاطب يخاطب مخاطب، يستعمل المخاطب ألفاظ لكي يبلغ معانيه إلى المخاطب أو إلى المخاطب. نعم. لم أقرأ أحدا يقول مثلا إن المعاني تنقل من مكان إلى مكان كأنها تنقل في الهواء، يعني معاني دو من ذهن المخاطب إلى ذهن المخاطب. يعني لا، هذه الفكرة غير موجودة، يعني كما أعرف. بالعكس دائما يقولوا العلماء، يعني مثلا خاصة في أصول الفقه، يعني حيث ما يختصون يعني بكيفية إبلاغ المعاني، مثلا لعقد أو لنص، يعني عقد الزواج أو البيع مثلا، يقولوا إنه كأن المعاني مشتركة بين المخاطب والمخاطب. لا، ومثلا بعلم اللغة المعاني موجودة والعمل العمل، يعني المشكلة التي علينا أن نحلها ربط الألفاظ مع المعاني الصحيحة. يعني هذا اللفظ، يعني ونفحص يعني عن بقاموس، يعني بقاموس ما بعلم اللغة، يعني لأي معنى من المعاني المحتملة، يعني الممكنة، لأي ما هو الدليل من اللفظ للمعنى. ولكن هذا أيضا يعني بناء على الفكرة الأساسية بأن المعاني مشتركة، يعني المعاني موجودة صح. للكل. صح، يعني لازم نحاول أو نستصعب أحيانا بارتباط الألفاظ للمعاني الصحيحة، ولكن نستطيع أن يعني إما مع مساعدة علم اللغة، إما من مساعدة السياق، يعني سياق الكلام، إما من مساعدة المخاطب نفسه. ولكن نستطيع، يعني بالآخر دائما نستطيع أن نربط الألفاظ للمعاني، لأن المعاني يعني مشتركة بيننا وموجودة. صح. يعني ليس لم أجد في النصوص الإسلامية قبل الحداثة شك أو خوف بأن المعاني بأننا لا نستطيع أن نحصل على المعاني. صح. نعم، نستطيع يعني عن طريق العلم وعن طريق الدراسة وعن طريق كذا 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 كذا، يعني مش شغلة حي الله يعني، ولكن نستطيع.
لأنها وبرأيي لأنها موجودة ومشاركة للكل. يعني في الجاهز عبارة إن المعاني مطروحة في الطريق، يعني لأنه هو كان يقول إنه حلاوة الكلام باللفظ، لأنه المعاني مطروحة في الطريق موجودة للكل. فطبعا يعني الحلاوة والحسن بالألفاظ. صح. كان عبد القاهر الجرجاني لا يتفق يعني بهذا، يقول انه الحلاوه والحسن بارتباط والادله يعني ما بين الالفاظ والمعاني. ولكن من ما قاله الجاهز نفهم انه المعاني موجوده للكل. يعني اذا استصعبنا انا وانت الان في السؤال وفي التخاطب، يعني هذا مشكلتنا نحن بالألفاظ، وممكن مشكلتنا الآن في ارتباط الألفاظ والمعاني، ولكن معانينا موجودة. صح. شكرا.